لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. من جريد تفوت سلين من بعيد وغط شفتك من تصير قبالي ببالي ناس سيطر وبوسه تريد ببالي ناس بسيطر بوس تريد بداعة مقوم مر ببالي. شبابنا هسه جعفر يستاهل لو ما يستاهل صفقوا له. الايادي فوق يلا بعد عيني، كل ايادي فوق كلها مع بعض. يلا عيني يلا من السجال ايدك فوق يلا بعد عيني يلا صفقة واحدة. اها يلا شباب يلا واحدة ما شغل ايقاع او صفقة لا ما اشوف لك صفق. يلا بعد يلا.